السلام عليكم شباب بنات، اتمنى الكل بخير وصحة وعافيه. طبعا رجعت لكم بشرح جديد اللي هو طريقه زيادة متابعين انستغرام وجميع مواقع التواصل الاجتماعي بطريقة مجانية، والبعض بها راح تكون مدفوعة، لكن اللي اريده منك تتابع لي الفيديو من البداية للنهاية على مود تفتهم لي ادق التفاصيل اللي ممكن تنطرح بهذا الفيديو. بالبداية راح قلت لكم تتوفر اللي هي جميع منصات مواقع التواصل الاجتماعي، صار تقدر تزيد اللي هو متابعين الفيسبوك، الانستغرام، تويتر، تليجرام وبقية الخدمات اللي موجودة على ال social media اللي انت ممكن تحتاجها باستخدامك اليومي. زائدا انه الموقع راقي بالكامل ومن ارخص المواقع اللي انت راح تستخدمها بهالمجال. بالبداية راح تتوجهون على هذا الموقع واللي اغلبكم يعرفه اللي هو موقع KD1S. هذا الموقع يقدم لك هواي خدمات انت تحتاجها اكيد على منصات مواقع التواصل الاجتماعي. اول ما يفتح عندك الموقع راح يفتح لك بهاي الواجهة، تنزل لي جوا يقول لك هنا انشاء حساب باعتبارك انه انت ما عندك حساب، فهسه حاليا هنا يطلب منك اللي هو اسم المستخدم، فتضيف لاي اسم مستخدم، وليكن مثلا انا اضيف لهذا اسم المستخدم مثل ما جاي تشوفون. البريد الالكتروني لازم يكون بريد حقيقي متوفر عندك بالجهاز، حتى لا سمح الله اي مشكلة تصير عندك داخل هذا ال server تقدر انه تسترد حسابك. كلمة المرور راح اضيف لك اي كلمة مرور، تاكيد كلمة المرور، تعيد كتابه كلمة المرور اللي انت كتبتها فوق، زائدا تدوس على انا لست برنامج روبوت، راح تلقائيا يتفعل عندك الحساب بدون اي مشاكل. هسه انا عندي حساب، فاجي اضيف الحساب هنا مثل ما جاي تشوفونه على اللي هنا تسجيل الدخول، راح يفتح عندي الحساب. طبعا الموقع شلون تعرفونه من انجح المواقع اللي موجودة، موجود بالطلبات المكتمله ما يقارب 7 مليون طلب مكتمل. هنا الرصيد اللي انا نافقه بالموقع اللي هو 1200 دولار اني صارف بهذا الموقع. فالموقع شنو اقول بحقه قليل، لان كل السريع بيصير المتابعين به هواي طلبات، يعني تعويض تلقائي راح يكون كل شيء مضمون بالموقع، يختلف عن باقي المواقع هواي. واللي حلو بهذا الموقع يتعامل وياك بالدينار العراقي، يعني انت تشحن 10 دولار يضيف لك 10 دولار، عكس بقية المواقع اللي انت ممكن تشحن 5 دولار يضيف لك بالموقع 3 دولار، يخصم لك 2 دولار. فهذا المواقع لا، هي سد بسد راح تكون بيها الاسعار. تمام. هسه هنا قلت لكم هاي اللي هي واجهه الموقع، عندنا هواي طلبات، هاي طلب جديد، هواي خدمات، عندك انستغرام متابعين تعمل على التحديث الجديد، عندك خدمات عربية. الخدمات العربية هنا شنو اللي موجودة؟ موجودة ستوريات، موجودة متابعين حقيقيين عراقيين خليجيين، كل التفاصيل اللي انت ممكن تخص مواقع التواصل الاجتماعي راح تلقاها موجودة هنا، يعني ماكو شيء راح تلقاه موجود بهذا الموقع. عندك خدمات المسوقين، هاي الخدمات اللي هم عندهم اصحاب قنوات حابين يزيدون المتابعين ويسترزقون من هذا الموضوع، يقدرون يستخدمون هاي الخدمة. تمام يا عمري. عندك هنا اللي هي باكجات مثل انواع، عندك عروض العطلة، عندك هنا خدمات مجانية. الخدمات المجانية شنو؟ مشاهدات فيديو تيك توك 1000 مشاهده مجانية، عندك مشاهدات تويتر تغريدة وفيديو مجانية ايضا. تمام. فتقدر تطلب هنا خدمات مجانية بدون اي مشاكل صديقي العزيز. نجي على هاي ثلاث شرطات جاي تشوفوها دا اشر عليها. تمام. طريقه شحن الرصيد داخل هذا الموقع، عندك هنا اللي هو شحن الرصيد، تضغط عليها ضغطه واحدة هنا. وهواي طرق تقدر من خلالها انه انت تشحن رصيدك سواء داخل العراق او خارج العراق. نجي هنا على هاي الطريقة اللي هي تجي هنا، عندنا كارتات اسيسيال، رصيد اسيسيال تحويل، عندك Perfect Money، Payeer، FastPay، عندك محفظة زين كاش، مصارف عراقية، الرافدين، الطيف، مصرف العراق، عندك الباي بال، عندك زين كاش الاردن، عندك كينت اللي هو الكويت الدينار الكويتي. هواي كل خدمات اللي يعني العفو كل طرق الدفع اللي متوفرة على كل دول العالم. عندك مصر فودافون كاش، فانت تختار الشيء اللي هو مناسب لك. عندك هنا ايضا زين العراق، اثير زائد كورك مثل ما جاي تشوفونه. هسه انا مثلا اريد اشحن عن طريق التحويل، شنو اللي اسوي؟ اجي على رصيد تحويل اسيسيل، اضغط على اشحن الان، راح ينقلني على bot موجود وين؟ موجود بالتليجرام. فهذا ال bot هو شحنه راح يكون تلقائي، مجرد تضغط زر ال start راح ينبثق لك ال bot، يقول لك هنا ضيف الرقم الخاص بيك. خلي اشوفكم شلون. تجي على تسجيل الدخول هنا، راح يقول لك ارسل لي رقمك بهاي الصيغة. اجي ارسل الرقم، مثلا رسلت الرقم بهاي الصيغة، okay. بعد ما رسلت الرقم راح يقول لي سوف يصلك كود على رقمك مكون من 6 ارقام يرجى ارساله. راح يوصلك هسه على الشريحة او الرقم اللي انت ضفته، يوصلك فتكون متكون من 6 ارقام، فانت هذا الكود اللي يوصلك لازم نضيفه هنا بال bot. فخلي يوصلنا الكود ونرجع لكم. مثل ما جاي تشوفون رمز التحقق وصلنا حاليا 460 هنا 56، okay تمام. بعد ما وصلنا الكود وضفنا الكود نضغط على الارسال، okay. راح يقول لي تم التسجيل دخول بنجاح. روح جيب له اللي هو user الموقع اللي انت ضفته قبل شوية، ال user اللي انت ضفته بالموقع. منين تعرف ال user؟ اجي هنا على اللي هو الحساب، okay. هذا اسم المستخدم، فتاخذ اسم المستخدم نسخ وترجع مرة ثانية لل bot، وهنا تضيف علامة ال at وتضيف اللي هو ال user اللي انت ضفته اللي عندك بالموقع. هسه اجي الشحن عن طريق التحويل، فهنا تقدر انه تشحن بشكل طبيعي. تمام يا عمري. تمام. هاي بالنسبة لطريقه التحويل الرصيد من داخل اللي هو ال bot اللي موجود بالتليجرام. نجي هنا ليش عندنا سجل التعويض التلقائي. تعرف ان هذا انت كنت راسل خدمة مثلا، الخدمة اللي راسلها بها تعويض تلقائي، يعني اي نزول يصير عندك بالعدد راح يتم التعويض بشكل تلقائي، فعندك هذا سجل التعويض التلقائي. سجل الطلبات تعرف انت قد راسل المتابعين وش قد باقي لك العدد الكامل حتى يوصل كل هاي التفاصيل من خلال هذا الزر. جاي تشوفون الطلبات اللي انا راسلها كلها مكتملة، هاي مكتمل مكتمل مكتمل، تمام. فهاي بالنسبة كانت طريقه الشحن وطريقه شرح الموقع. نجي شلون نطلب خدمة. مثلا انا اجي اطلب خدمات، اجي هنا عندي خدمة مثلا هسه متابعين، هنا راح تلقى هواي خدمات. مثلا عندي متابعين انستغرام جوده ممتازة 200 K باليوم، تعويض 365 يوم، يعني لمدة 365 يوم اي نزول يصير عندك العفو بالعدد راح يتم تعويضك بشكل تلقائي. ال 10,000 متابع خلينا نشوف سعرها ايش قد تسوي. ال 10,000 متابع بسعر $5 مثل ما جاي تشوفون، هاي التكلفة. okay يا عمري، تمام. الوقت ايش قد حتى يكمل عندك الاضافات او شو وقت تبلش الاضافات؟ من مده 4 دقائق تبدا عندك الاضافات. فطريقة ارسال المتابعين كلش سهلة، الرابط تروح تجيب الرابط الخاص بزيادة المتابعين. يعني مثلا هسه انا اريد ارسل متابعين لهذا الحساب، okay، مثلا انا جيت لهذا الحساب حاليا اللي هو حسابي الشخصي، اجي على مشاركة الملف الشخصي واجي هنا على نسخ الرابط واضيف الرابط هنا مثل ما جاي تشوفونه، واجي على طلب، تمام. هذا الزر اللي مكتوب عليه طلب، تلقائيا راح ينشئ وياي طلبه بدون اي مشاكل. هذا كان بالنسبة لطريقه ارسال المتابعين من داخل هذا الموقع اللي هو عراقي بالكامل، موقع كلش حلو واتمنى تستخدمونه، لان تعرفون انتم اغلب المواقع حاليا يصير بها تاخير او load وهاي التفاصيل، لكن هذا الموقع خالي من اي مشاكل. اتمنى الكل استفاد من هذا الشرح، واستفاد خليكم اشتراك للرابط اسفل الفيديو. تحياتي لكم.